الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله. ألا تطغوا في وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها سبحان الله. فيها فاكهة والنخل ذات سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان صلصال كالفخار
وخلق الجن من مارج من نار. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ سبحان الله. فبأي آلاء ربكما سبحان تكذبان. الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق
لا تدخلن المسجد الحرام سبحان الله. إذا شاء سبحان الله. أرسل رسوله بالهدى ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. سبحان الله. محمد رسول محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار سبحان الله. رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سبحان الله. سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سبحان الله. صدق الله العظيم. جزاك الله.